غلاة أبو خالد بنا جحرية، قصة غلاته في الدماء مجراها، ومحبته في عروقنا فخرية، ونفخر بأنه مختلط في دماها. طلت تشعل ضجة إعلامية، وصورته على الشاشات كبرناها، كل الشعر والوزن والقافية ما توصف محبته لو قلناها، كل الشعر والوزن والقافية ما توصف محبته لو قلناها. وعظم طقوس الشعر الإبداعية قدام بو خالد يضعف إنشاها، خلاه قصة للأمم مروية عن حب شيخ لدولته وابناها.